وما جعل الأجساد أغلفة الألم، وغير رأي البحر فانشق والتأم، وأبطل فعل الموت يحيي قتيله، إلى أن يصاب الموت باليأس والسأم. ترى الموت حصادا يسير وخلفه، ترى العشق من مخلاته ينثر النسم. وإذ يستريح الموت بعد عنائه، يرى خلف كتفيه حقولا من الأمم. أحاطوا به والعشق ينظر للردى، إذا ما رأى في وجهه الغضب ابتسم. ضعيف ابتسام ثم يقوى، كأنه مرور خيوط الصبح من رتق الخيم. ورعشة عنق المهر أول لمسه، تصير الرياح الهوج في اليد والقدم. فهذا الذي يرتج في أضلع الفتى، مشى حاسرا نحو الكتيبة بالعلم.